ما شاء الله النحل وسع صدر صراحة. هذا يعني نحل مسالم مرة ونييني، بس دائما عندي على الريحان اللي هو المشموم. وانا عندي ذي مشموم عراقي هو ما شاء الله وايد قوي صراحة، انصح فيه. كثيف يعني كثير، مو بشوي، لا وايد ما شاء الله. انا انقحصت طاحت بيدي، بس لكن ما شاء الله بعد للحين يجوني يلاحقوني، فبخليهم موجود ان ياخذون راحتهم في ياخذون اللي في الزهر بعد شوي.